والله وعرفت تلبسني العيمة يا راجل يا كوارك. انت سونيا اخرس لحدك على حنطور عينك. دي حاجة قديمة يا سونيا. من محافظة أسيوط مش كده؟ ويا ترى الهانم برضو بنت مفنطة ومخلصة آخر مخلصة؟ أنا هقول لك الحق يا سونيا. الحق اللي على لسانك ولا المخبيه؟ كاميليا مالهاش الذنب. وأنا أنا ذنبي إيه؟ ولا أنت كمان لك ذنب. بس دي فرغت عين. واخرتها نلبس احنا العيب وتطلع انتوا ملايكه ونطلع احنا في الاخر شياطين. سونيا كاميليا هتروح في شربة ميه يا سونيا. ما حافظتش عليها ليه ما دام بتحبها وبتموت فيها؟ قضايا كده نجيها يا سونيا. ان شاء الله اروح انا في 60 داهيه. ان شاء الله. دي روحي كل حاجه في حياتي كل حاجه ضيعتها وهضيع من بعدها. اقسى عليكم رجاله ما عندهاش ضمير